وبركاته. جيتكم بفيديو كتير مهم خصوصي بالمحرر السوري اللي هو تفعيل أرقام وهمية. الكثير من الناس عم تعاني موضوع الأرقام وما عم تحسن تأمن أرقام، والرقم عم يكون 30 و40 ليرة تركي وإلى آخره، وما عم بيشتغل يوم يومين ثلاثة. كل هالموضوع هذا فيك تنساه حاليا. صار في عندك برنامج تحسن تفعل منه أرقام وترجع إذا راح ترجع تستعيد الرقم. البرنامج هو قدامكم موجود هون، هذا هو البرنامج. سهل جدا، بس مجرد انك تنزل البرنامج وتنزل VPN عندك، تفتح ال VPN تمام مثل ما هلا، وتفعل على مثلا المانيا، ومثل ما انا فعله هون تحط المانيا تمام. وفيك تطلع تروح على البرنامج، تفتح البرنامج، تعطيه خيارات الايميلات الموجودة عندك تمام، تربطه بايميل مثلا هاد، تفتحه، رح يفتح عندك البرنامج. بقول لك هون اكتب اسمك، انا بدي اتخطى مثلا، ما بدي احط شيء وبدي بحط مثلا شو من كان فيك تحط. فتح عندك البرنامج، في عندك هذا الخيار اليوم تكبس عليه هون، شايفين؟ شوف انا طلع لي رقم، رقمي هو 15، رح اعطيه رقم 151659. طبعا رح اكتب رقم هون، زائد 1، رح نقول 51685978411 تمام. انا رح الغي الزائد، دقيقة، رح استعين بهاتف تاني، لحظة. رح ننقل رقم على الواتساب هلا حاليا عشان نفعله، رح نشوفه قدامكم طريقة تفعيله. هذا موافق تمام. قلنا نحن 5، أول شي رح نحط زائد 1 تمام. رح نرجع للرقم ناخده 51 50 51، نرجع مرة تانية، 65 65، نرجع مرة ثالثة، 978 978 411 411 التالي تمام. نعم تمام. لما تلقى الكود اتصل بي. والله الكل عم بتابع الفيديو تمام. قد حاولت تحقق منذ قليل، رح استنى دقيقة، رح استنى دقيقة ليجيني الرقم، بعده رح احقق اتصال وارجع لكم. بس رح اوقف الفيديو لحتى تخلص دقيقتين. ورجعت لكم جديد، باقي 3 ثواني حتى نرجع نطلب الكود من اول جديد. تمام، انتهى الوقت. نعطي اعادة الكود، اتصل فيه. تمام، هلا رح يجيني اتصال، ممكن يفصل النت، ممكن يفصل الفيديو، لانه رح يجيني اتصال وراح اخذ الكود منه اتصاليا. اجاني الاتصال حاليا، ما تسمعوا. واتساب، اضغط على 3. رمز تحقيقك هو 643358. رمز. طبعا رح كملكم، فصل الفيديو بسبب الاتصال. هذا الرقم انا فعلته، اجاني الكود وفعلته، فيكم تاكدوا. هي اعدادات الحساب، وهذا الرقم فيكم تاكدوا انه نفس الرقم اللي اخذته من البرنامج. لا تنسونا المتابعة وال like ومشاركة الفيديو، وحاولوا تشاركوا الفيديو قد أكبر قدر ممكن للكل يستفيد والكل يحسن يأمن أرقام أمريكية، لأن في كتير ناس ما عندها الاستطاعة لأنه تأمن حق الرقم، وكل يومين ثلاثة بضرب الرقم. ففيك تسترجع الرقم إذا ضرب، وفيك تستفيد من هذا البرنامج أنت وأقربائك، أنت وجيرانك، أنت والأشخاص بيهموك. شارك لهم الفيديو مشان يستفيدوا هن كمان. لا تنسونا من المتابعة وال like ومشاركة الفيديو والصلاة على النبي أهم شيء. انتظروني بفيديو جديد، برنامج جديد يكون له فائدة عنا هون في المحرر السوري.